قوة. هلا. ها تباني؟ شنو؟ سيارتي بسيارتك؟ عبالك سيارتي الكشخه، سيارتك القرنبه. سيارتك الكشخه اللي تقول عنها ما تحقق الامنيات نفس سيارتي؟ يا الخرابيط ذي، سيارتك ذي القرنبه تحقق الامنيات؟ شلون؟ حول حول خليني افهمك، تعال. حياك. يا مارج القرنبع. شبيك لبيك، مارد القرنبع بين يديك. يا مارد القرنبع. امرك. جيب لنا شاي حليب وبقصم حق الضيف. شاي الحليب والبقصم بيكونون بين يديك. ايش رايك؟ والله كشخه، والله كشخه. اهم شيء انك تصفق له صح ويطلع لك ويحقق لك اللي تبيه. ان شاء الله. ابادل. شبيك لبيك، مارد القرنبع بين يديك. يا مارد، ابيك تجيب لي 1,000,000 دينار وسيارة كشخه وبيت كشخه. اسف مولاي، ما اقدر. ليش ما تقدر؟ مو بنت مارد الامنيات. انا مارد بس حق شاي الحليب والبقصم.